السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكمل قصتنا. النقيب أبو درع والقاصر ويا الضابط الثالث. النقيب علي قاعد بالمكتب وعيني ملف إحدى الجرائم اللي استلمتها. فتح الباب ودخل الضابط، وكانت أكو بنت صغيرة تمشي وراه، شكلها عمرها ما يتجاوز 15، تمشي وعينها بالقاع، منزل الشال على وجهها وخايفة. أشرت للضابط، طلبت منه يطلع ويتركني أستجوبها، لأن أول مرة توصلني هيجي قضية شي بالراس. قمت وقفت على حيلي واتجهت إلها. كانت باقية على قعدتها، مدنقة راسها وترجف مثل السعفة. سحبت الكرسي وقعدت قدامها وأنا عاين منظرها. طلعت الباكيت من جيبي، أخذت منه جقارة وبثتها وخليتها على الميز قدامي. طلبت منها ترفع راسها وتحكيلي السالفة. وهنا كانت صدمة، وشفت عيونها سبحان الله الخالقين، كل وحدة لون، بس هالشي زايدها جمال فوق جمالها. جليت صوتي وقلت لها لا تخافين واحكي لي كل شي. أدري هالشي صعب عليك، بس إذا ما تردين دم أهلك يروح هدر تقوي، واحكي لي بالتفصيل مو. لجين بديت أحكي له شلون كان كباب شالع قلب أهلي، وشلون الناس تشتكي من تصرفاته، إلى أن وصلت اليوم الحادث. صرت قوة أحكي من بين شهقاتي، أحس شريط انعاد علي من جديد. النقيب علي اهدي شوية وشربي ماي. لجين شربت ماي وسحبت نفس قوي ومسحت دموعي. النقيب علي زين انت ما ذكرتي البيت خالج، هم رجعتي للبيت مرة ثانية وياهم؟ لجين لا، لأن دخلت بانهيار عصبي حتى ما أدري إيش صار بعدها. ما صحيت غير ثاني يوم الصبح، كان وقتها جايبين الجناز للبيت. النقيب علي شوف يا عمو، الظاهر مثل ما قال أخوك عمك إلى يد بالموضوع، لأن حسب أقوالك كان أكو مبلغ كبير من المال، بس هذا المبلغ ما لقيناه بمسرح الجريمة، وكل البيت ماله وجود، بس احنا ما نقدر نعتمد بس على أقوال كرار، لأن ماكو أدلة ولا بصمات ولا أي شي يثبت تورط عمك بالجريمة، لذلك راح نضطر نطلق صراحة. لو من سمعت كلامه بكيت أكثر، لأن إذا صدق عمي مشترك بموت أهلي أريد ياخذ جزاءه. نقيب علي ليش البكي يابه؟ لو بوات له بنظرة قهر ودموعي تجري. قلت له الله يخليك عمو، لا تخلي عمو جواد ياخذني أعيش يمهم، أريد أعيش يم خالو. حكيتها وغطيت وجهي باثنين ايدي أبكي. نقيب علي جريت حسرة طلعت من روحي ومن شفتها تبكي، ما أعرف ليش. سألتها ليش ما تردين تعيشين يا عمك؟ لجين عمو جواد يشرب ومن يسكر يصير يضرب الكل، وأخاف هم يضربني ويا بناته. نقيب علي جريت ورقة من سمعت كلامها، كتبت رقمي وانطيته إلها. قلت لها بصوت حاد اسمعي بعد عمك، هذا رقمي، أريدك تحفظين بي أي شكل تصادفك، أي مشكلة تصادفك، لو عمك مثل ما تقولين يتجرأ أو يضربك بس اتصلي بي. وداعت عيونك ذني أسحبك منه وأسلمك لخالك، وأسحق على راسه إذا فكر يضربك. رجين أحس قلبي يطمن بكلامه، لزمت الرقم بيدي بكل قوتي، أحس هذا سبيل نجاتي من بيت عمي. طلعنا لقينا خالي ينتظرنا برا، سلم على النقيب ظل يحكي شوية وياه بخصوص بيت أهلي. رجعنا للبيت وعمي بس ينافخ وش صار وسألك وش قلك. آخر شي عافني وراح يحضر ميز الشرب. شنو هذا من بشر، من ياطينا مخلوق ما أدري، أخوه ميت وهو حاير بالمشروب. بعد يومين عم جواد قعد من الصبح بدل وكشخ وطلع، ما رجع غير الظهر. من إجا مرته سألته وين كنت. جواد وش سكتي، غير كنت أتفقد وضع العمارة مالت المرحوم. أيابا كان أخوي عايش بكل هذا النعيم، وإحنا كاتلنا الضيم مال علينا مسواق اللي يجيبه. أم ياسر ليش تحكي هيك شكل؟ الله يرحمه برحمته الواسعة، كانت نفسه طيبة وما قصر ويانا بشي، عرف شلون يتصرف بفلوس الورث وكون نفسه بنفسه، مو مثل بعض الناس خلصون على السوالف التعبانة. لجين عم جواد من سمع كلامها طفى بمكانه ولزمها من شعرها، قال لها يا جواد منو قصدك ولك انتي؟ انا سوالفي تعبانة، هسه راويك ابو السوالف التعبانة شي يسوي بيك. لجين صار مثل المخبل، صار يضرب بيها بكل قوته عبالك يتلاوى ويا زلمة وبحجمه، مو مرة ضعيفة، حال ما تركها غير لما وقعت بين ايديه. اطفالها كلهم يبكون عليها، يخافون ويدنون يمها، يخافون يرجع يضربهم. اما انا من الخوف والمنظر اللي اشوفه اول مرة احس اني يطق بسين، بس اريد اسيطر على اعصابي ما اقدر. ركضت خليت
ختلت ويا البنات بالغرفة. اثنين منهم الكبار أسراء وبيداء راحن جابن أمهن وأنا أسمعه شلون يقللهن أخذنها أنتن. انفقت طالعات على أمجن. دخلت مرات عمي وقوة تمشي تبشي بصوت ناصب تدعي الله يهديه. رغم كل الضرب ما سمعتها دعت عليه بشي يضرر، كانت تدعي له فقط بالهداية. مرت الأيام على وفاة أهلي شهر كامل. عمي عدنان طلع، بس سبحان الله مو ذاك عمي عدنان أبو وجه البشوش، هذا شخص يختلف. سامعين بقطرة مال الوجه. من طلع عمي عبالك الله أخذ منه هاي القطرة، صار وجهه يابس. عبالك شيطان ودوم يباولي بنظرات حقد. كنت دوم أتجاهلهم، بس عمي جواد من يضرب أطفاله صار يضربني وياهم. يريد فلوس من مرته وبناته وهن منين يجيبن ما يدرن. المهم عنده يطنه حتى يشتري شرب. حتى النسوان كانت تخبز عدهن بطلوا، وبعد ما يجون من يوم الحادث مال أهلي. قعدت الصبح لقيت بس عمتي تعجن، صبحت عليها وقعدت يمها. أم ياسر قومي بنتي تريقي. لو جاي مرت عمي زراعة بالحديقة مخضر، طماطة وخضرة وبامية، بس أكثر شي بامية. من اجيت هم لهسه أبيوق غدا عشاء بامية، لأن عمي ما يتسوق فيا دوب يدبر نفسه ويشتري السم اللي يشربه. لذلك المرقة والتمن اللي يزود من العشاء يضمونهم الثاني يوم الصبح حتى يحمونهم يتريقون بيهم. أنا كنت أتريق بس خبزة وشاي، ما أعرف آكل مثلهم تمن الصبح. عمي ما أجل العصر ما أدري وين راح، ومرته بناته مرتاحات منه، يقولن من يطلع نرتاح ونتنفس براحة. وصدق من يكون بالبيت من الخوف منه نسمع صوت الأبرة بالبيت. العصر الجو كان محمل أشكال وألوان، كلنا ظلينا متفاجئين بيه. أم ياسر يا الله اللهم صل على محمد وآل محمد، شنو أبو ياسر منين جبت هذا المسواق؟ لو جاي عدل ياخته. وقال وهو مبتسم جواد اليوم رحت سلمت إيجار الشقق والمحلات مال عمارة أخوي المرحوم. لو جاي حكاها ورفع ايديه عود يترحم البابا. عرفت هسه منين جاب كل هالشغلات، ما ادري ليش انقهرت. عفتهم ودخلت للغرفة، مددت بالقاع ودثرت روحي بالبطانية ودموعي بدن ينزلن وحدة ورا الثانية. بابا تعال شوف عمامي موتوك. فرحتهم وصاروا يلعبون لعب بخيرك. بقيت بفراشي حتى ما طلعت أتعشى يمهم. أسمع عمي يقولهم عوفوها مطمورة اللي ياكل بطرسه ينفع نفسه، يطبها مرض اكلوا ولا تعوفولها شي. أنا هم سمعت هيجي ما طلعت، بقيت أمدد وحاضنة بطانيتي. صارت الساعة بالعشرة بالليل، طلعت لين جعت حتى غدا ما متغدية. مريت من يم غرفة عمي وسمعته يحكي جواد أوف يا نقلية ولج، والله لا خليك تلعبين بالفلوس لعب، لأن كل شهر أنا أستلم الآجار. بس عدنان الحقيقة قسم الفلوس بالنص، طلع هو هم مثل حالاتي طمعان بالورث. تدرين على اليمن مقهور لأن ما عنده ولد بعمر الوجعين حتى نعقد له عليها حتى من تكبر وتصير بالسن القانوني اللي يسمح لها تداور أملاك أبوها باسم ابنه وتصير احنا الكل بالكل. أم ياسر قول يا الله أبو ياسر شنو هسه انتم صرتوا تستلمون فلوس الرجال وبنت عايشة والها الحق أكثر منكم بفلوس أبوها. بعد عليش هالحكي خاف ربك أكو واحد يفرح بموت أخوه. لو جايين أول مرة أشوف إنسان نذل وحقير مثل عمي يحب الفلوس أكثر من أخوه حزام ظهره. خطيئة أبوي عمره ما قصر ويا أخوانه أبد، ليش حتى يكرهوه هالدرجة. بدت الأيام تمشي وعمامي هما اللي يستلمون فلوس العمارة كل شهر، بس ربع دينار ما حد ينطيني. والله اجت أيام تحصل على النستلة أم الربع وهم عايشين بخير. أبويا ما حد ينطيني 1000 دينار كل شهر. آخر شي طقت روحي من الوضع، أنا هم أريد مصرف يفيدني من أحتاج شي حتى لو 50,000 بالشهر، نعمة فضيلة. صار الليل وأسمع عمي جواد وعمي عدنان قاعدين بالصالة يسولفون ويضحكون هما أخوانهم. أخوهم المات وعافلهم أملاكه بكذب ما فكروا يربحوا له للمقبرة، ومن وقت 40 ما حد زاره. جمعت قوتي حتى أقدر أواجههم وأطلب منهم لو شي بسيط من فلوس الآجار. أنا بني وأحتاج كل شي، ملابس لو شي لازمني، بالأخير هم ما دافعين من جيبهم حتى يتفضلون علي. وقفت قدامهم باعوا الاثنينهم بنظرة استفهام. مجرد نظرتهم اللي خلتني أرجف من الخوف، لأن طبعي جبانة وشخصيتي ضعيفة، وفوق كل شي هم عمامي ما عندي غيرهم، ومن أنطي وجهي وين أروحن. نفضت الأفكار من راسي وحكيت قلت لهم عمو جواد من رخصتك أريد ترخصولي
تخصصوا لي راتب كل شهر من فلوس الآجار مال العمالة، لأن راتب نفسي أشتهي شي ما عندي فلوس حتى لو 50,000 أقبل بيهن. هو أنا حكيت هيجي وما أشوف غير عمي جواد قمز من مكانه بكل سرعته وإجا لزمني من راسي وطاح لي ضرب على وجهي. رفعت يديه أحمي بيهن وجهي من ضربته، انطاني دفعة وقعت بالقاع، صار يضربني دفرات مثل المخبل. أنا من شفته هيك ما أعرف منين جتني القوة، زحفت بالزاوية أحكي وأبكي بصوت عالي أطالب بحقوقي منهم. قلت لهم هو أنا ضابط غير بحقي منكم؟ ترى هاي كلها من خير أبويا وأنا ضالة بحسرة الربع وأنتم تذبحون بخيره. خافوا الله علي، حرام عليكم. عبالي كلامي يكسر قلوبكم شوية، بس صار العكس. حتى عمي عدنان اجا وضربني وصاروا يتناوبون علي اثنينهم بالضرب. أحس جسمي تبنج من ألم دفراتهم. أسمع عمتي تبكي وتصيح عليهم حتى يعرفوني، بس كانوا ما يسمعون. عبالك طايحة بيد داعش مو عمامي ولا أعرفهم. آخر شي عمتي شمرت روحها علي والبنات بسرعة سحلني للغرفة. سحل ما أحسن بكل شي، جسمي ثقيل من الكتل. دخلني للغرفة، صرت بس أبغاوع عليهن بعيوني ودموعي جمن، بس أحسن يحرقني. أحس وجهي مجروح. راحت بيداء جايبة طاسة الماي صارت وصلت تغطيها بالماي وتمسح وجهي. أحس روحي شاقت بس صوتي ما يطلع، عبالك انخبزت من الكتل. أباوع الماي صار أحمر، جمدت من شفته. مديت ايدي البيداء حتى تساعدني أقعد أشوفن وجهي بالماية مال الكنتوار. أول ما شفته روحي شقت، وجهي ضايع، علومة الشفة أمامي مشقوقة، ويم حاجبي عورة وجهي عبارة عن كدمات ملونة. عمتي سببتني ودخلت راسي بحضنها بديت أبكي وأون من الألم. بسرعة الألم مو بس بجسمي، قلبي وروحي يوجعني. صحت بصوت مكتوم: بابا تعال شوف بنتك، عبالك بهذلوا حالها، عقبك بهذلوا حالها. غمضت عيوني ودعيت السيدة رقية وقلت لها بجاهش عند ربك تساعديني. ما أعرف ليش السيدة رقية عليه السلام جت على بالي، بس حسيتها تسمعني. نمت ما أعرف ايش قد، بس قعدت كان الساعة بالليل 1 بالليل. أول ما فزيت اجا النقيب علي على ببالي وتذكرت الرقم الثانية وقال متى تحتاجي اتصلي. دخيلك مولاتي، يمكن هو حبل النجاة اللي من الوحوش العايشة وياهم. بس أنا ما عندي موبايل، شلون أتصل حتى يساعدني؟ استنيت على الحائط وقمت على كيف الغرفة عبارة عن رسم شموع، كل واحد نايم كتب. هي غرفة ونايمين بيها 8، مدري شلون ماخذتنا. طلعت على كيف وقلبي من الخوف أحسه يريد يطلع من صدري. البيت هدوء كلها نايمة. عمي يومية يعوف موبايله على الشحن بالصالة ويخليه وينام بغرفته. ادعيت ألقى الموبايل حتى أتصل بيه. وصلت المكان لقيته مخليه على الشحن، جريت نفس براحة، أخذته ودخلت المطبخ. طلعت الورقة من جيبي وبديت أتصل بالنقي. ظل يدق بس ما حد يجاوب، عيوني ترست دموع وغوشا. دخيلك ربي رحمتك فدوتك. رجعت اتصلت وأنا كل أرجف، كل شوية أبغى على أخاف أحد يجي. رجعت اتصلت دقيقتين والثالثة إجاني صوته قوة يحكي مبين كان نايم. حكيت بسرعة والقصة مجمعة ببلعوم. قلت له عمو أنا لجين اللي انقتلوا أهلها. عمو دخيلك تعال ساعدني. سديته بسرعة من تأكدت من صوته نفسه. صح حكيت وياه مرة مرتين بس صوته انطبع بذاكرتي. مسحت الرقم بسرعة. ردت أرجع موبايل مكانه، بس ما سمع صوته هو يسألني. جمدت مكاني من الخوف. جواد شنو كنتي تسوين؟